تعاون بيننا وبين أيضا الزميلة فاطمة الظاهر بالولايات المتحدة الأمريكية، وبنعرض وبنستعرض مجموعة من قصص أردنيين مغتربين حققوا نجاحات، إنجازات، وأيضا واجهوا تحديات وصعوبات. والهدف إحنا من هذه السلسلة من اللقاءات اللي بنعرضها على برنامجنا أيضا أنه نسبة كبيرة من الأردنيين عم بفكر، سواء شباب أو عائلات، أنه بده يهاجر، بده يتغرب، بده يطلع، بده يجرب، بده مصاري، بده يحسن من وضعه. لكن هذه القصص اللي احنا بنعرض لكم اياها لاردنيين عايشين مغتربين بالولايات المتحده، يعني ممكن انك انت تستفيد من القصص اللي صارت معهم، وايضا تاخذ العبره والدرس، لانه كل خطوه بالحياه في لها ايجابياتها ولها سلبياتها، كل خطوه لها ايضا تحديات ممكن انك انت تواجهك. فلذلك هي رسالة انه انت لما بدك تخطي مثل هذه الخطوة بدك تكون دارس خطوتك بجميع جوانبها، حتى ما تأثر عليك سلبيا بحياتك او ما تدمرك لا سمح الله بحياتك. بالعكس، تكون خطوتك صحيحة وترتقي فيها، بتكبر فيها، بتحقق انجازات. نسمع مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الشكر للأخت فاطمة وللأستاذ هيثم الوكيل على هذه اللفتة الرائعة لتوعية الناس الناويين يطلعوا على أمريكا أو الشباب الموجودين بأمريكا، لتوعية الناس من طريق المكسيك، لتوعية الناس بشكل عام. بالبداية أنا اسمي ليث بطوش، أنا خريج هندسة طاقة متجددة بكالوريوس من جامعة آل البيت، وكنت أعمل بشركة بيجو لايف في الأردن، وكنت مصور فريلانس. طبيعة عملي بأمريكا هون أنا بشتغل بمطعم وبشتغل على تطبيقات على السيارات. الصعوبات اللي واجهتها من أول ما جيت أمريكا، أنا إجيت فيزا دراسة، وبصراحة يعني ما كانت في صعوبات عندي بالسفر لأنه جيت من المطار، وربنا يسر لي ولاد الحلال اللي استقبلوني ونيموني عندهم أول فترة. طبعا نيموني على حسابي مش على حسابهم، يعني بس لما تلاقي حدا يستقبلك هذه هي يعني كثير مهمة بأمريكا. قبل ما يجوا على أمريكا الشباب، أنا بنصح على الأقل يكون معه 7,000 دولار اللي يقدر يدفع أجار أول شهر، لأنه معدل الأجارات من 700 ل 1000 دولار بالشهر للغرفة داخل بيت مع ناس. شغلة ثانية، بدك تشتري سيارة، لأنه أمريكا من غير سيارة صعبة، خصوصا الولايات اللي زي الولاية أنا عايش فيها، مثلا ولاية سياتل. الباص بأخذ وقت كثير، والوقت هون بفلوس، فما ما راح تضيع وقتك وأنت بتستنى في الباص. فالمفضل يكون معك شوية فلوس اللي تقدر تشتري سيارة. الحياة الاجتماعية في أمريكا هون بصراحة معدومة. يعني أنا بدي أحكي عن حالي، لا أب لا أم لا أخت لا خال لا خالة لا عم لا ولا حدا. يعني أنت بتعيش لحالك، حزنك بيكون لحالك، فرحك لحالك. يعني ما بتلاقي الصاحب اللي ممكن فعلا يخاف عليك زي البلاد أو الأخ أو الأب. الحمد لله ربنا كرمني في أصحاب هون زي الإخوان، بس أنا بحكي بشكل عام يعني عن الناس الثانية اللي ما عندها أصحاب أو اللي ما قدرت تكون علاقات اجتماعية. طموحات اللي بوصل لها، أنا بطمح إنه إن شاء الله أفتح بزنس، شغلي الخاص في أمريكا هون، وبطمح أعمل استثمار في بلدي عشان أفيد أولاد البلد، وعلشان الاستثمار بالأردن أسهل وأرخص وأفضل، عشان في يوم من الأيام إذا قررت تستقر في البلد، لأنه إحنا هنا بس جايين مرور كرام. يعني ما بيعرف الواحد راح يقعد سنتين 3 10 15، بس آخرك ومردك لبلدك ولأهلك ربنا يجمعنا فيهم سالمين غانمين. أوجه رسالة للشباب اللي بفكروا يجوا. نصيحتي نصيحتي نصيحتي، ما حدا يجي عن طريق المكسيك، ولا تيجي تهريب، اوعك تيجي تهريب. والله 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 في ناس أنا ما شفتهم بس سمعتهم بيحكوا اللي إجوا تهريب إنهم بيناموا بالشارع، وفي ناس أصحابي قرايبهم قالوا لهم تعالوا ما عليك، وبس إجوا هيهم كل يوم بيلاقوا مش لاقين شغل، وبنزلوا على جروبات بدوروا على شغل. إذا ما كان إلك حدا 100%، إذا ما كان إلك، إذا ما كنت زلمة وقد حالك وقد ضغط الشغل، لا تيجي على أمريكا. أمريكا ما بنلم المصاري عن الشجر. أمريكا فيها فلوس،
أمريكا فيها شغل، بس عشان تقدر توصل لهذا المستوى بدك تطور لغتك الإنجليزي، بدك تتعب، بدك تروح على المدرسة تدرس، بدك تحضر فيديوهات إنجليزي، بدك قد ما بتقدر تشتغل على حالك.